سلام سلام خواتاتي، على سلامتكم. اخواني كذلك، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. شوفوا البنات، اليوم راني درت effort باش نبدل لكم المقدمة باش ما تكرهوش بصح ولا نضحك على روحي. المهم حبيباتي، نجوزوا مباشرة الى الفيديو تاع اليوم. كما شفتوا في العنوان، ان شاء الله اليوم رايحة ندير بكم واحد التحويسه. شوفوا ما نلحق حتى تعليق يا خديجة وكيفاش و marché تاع الشيفون. بزاف جاوني الطلبات، يا خديجة صوري لنا في ال marché تاع الشيفون تاع deuxième ولا deuxième main، ولا كان يقولوا تاع البالا، كل واحد كيفاش يقول. اقعدوا معايا الى اخر فيديو. ما تحبيش تاخدي une idée وما تحبيش تشوفي يا اختي، اغلقي الباب موراك. هذا واش نقول لك، كما نقولوا هادو ما يبقاو اختيارات شخصية. كاين اللي ما يحبوش يشرو في هاد الوسمو، بصح شوفوا صدقوني البنات، دخلت صورت لكم شوية شوية، عطيتكم فكرة على les prix، على هذاك واش كاين. هذا جاي في بومعطي، في ال marché تاع بومعطي. صورت لكم marché تاع الشيفون او spécial يبيعوا فيه غير هذاك. Dans le cas وين حبيتي تروحي تشري، نصيحة اللي نعطيها لك انك ما تشريش عند اول واحد تلقايه، يعني دوري ضربي دوره كامل باش تشوفي واش كاين وتاخدي فكرة على les prix. وكامل les prix يعني هابطين par rapport لبرا، تقدري تلقاي la qualité ما شاء الله. يبيعوا les choses هكذايا في ال cuir يبيعوا. المهم البنات، نخليكم مشاهده ممتعة. كما هنايا في هذه la première table جاية juste مع الدخلة الاولانية، تلقاوها واحد ال jeune راهو حاط les sandales ب 40000 وحاط les pochettes هكذا والسيكان ب 20000. كاين وكاين على حساب دراهم. كيما هاد la pochette عجبتني بزاف بزاف، جديدة يعني ما مقطعه ما والو، الله يبارك. ما شريتهاش البنات، هذه بين قوسين وريت لكم برك واش كاين. شوفوا من الداخل جدد يشعلوا، تلقاو des choses des fois ب l'étiquette تاعهم، الله يبارك. يعني كاين الناس اللي تشري يعني ما عندها حاجة من هاد الامور. ما نكثرش عليكم الهضره. الا عجبتكم la vidéo ما تنساوليش j'aime. الا راكي مشتركة جديدة حطي لي في التعليقات باش نرحب بك حبيبتي. ورابط القناة الجديدة نخليه لكم في صندوق الوصف باش نحطوا فيه هذيك، نحطوا فيها ان شاء الله فيديوهات تاع البيع والشراء. ادخلوا ديروا اشتراك وتفعيل الجرس. هاد الايامات نزيد نحط لكم فيديو تاع البيع والشراء. اللي عندها اي حاجة حبت تبيعها جديدة او مستعملة تبعت لي الميسنجر ديالي، تاني حتلقاوها في صندوق الوصف. ادخلوا ضربوا طليله البنات، شوفوا كامل هذاك الشيء اللي كاين، واللي عندها اي حاجة حبت تبيعها تبعت لي، قلت لكم تلقاو الميسنجر ديالي في صندوق الوصف. تهلاو لي في رواحتكم البنات، هضرت بزاف. باي باي، السلام عليكم. شوفوا هكذا تاني تاع قماش هكذا يا، شوفوا ما شاء الله اليدين تاعو هكذا جاو متشورين. شوف هذا تاني 20000. هذا ما كامل تاع الصيف هكذايا. كاين هكذا حاجة simple 20000 aussi. هذا هكذا المهم كاين بزاف les modèles. شوفوا تاني هذا ال sac à dos جديد 20000. شوفوا la pochette هادي تاني شحال شابه، هاي لك تاني 20000. هاي لك شوفوا من الداخل كيفاش. ها شوفوا البنات 40000. شوفوا هذه ثاني شابه. والقماش ديالها القماش واسمو الجلد ديالها حاجة شابه البنات. شوفوا كيفاش تلقاو لنا des choses هكذا en cuir وكامل. نعم بالنسبة للناس اللي يشريو هكذا في المستعمل. شوفوا ثاني هذه شحال شابه. شوفوا ثاني هكذا شحال شابه، كيف كيف 40000. هالك بالنسبة للبنات اللي يحبوا les talons، هاملك 40000. هادو كاع 40000. شوفوا شحال شابه ثاني هذه. شوف وين جبت الاخبار؟ صبحت منا تاع دراري 50000. شوفوا. فاتو جالي قال لي عطاهم عليا كلش عليا. ها ليك هادو ما كامل 50,000 هادو. المهم كاين بزاف les modèles. ومنا 1200 120,000 تاع الرجال. كاين des trucs هكذا en cuir. المهم كاين وكاين البنات. منا ثاني 50,000. 50,000 هادو كامل 50. كاين اللي تلقاوهم هكذا bon état، كاين كيما هادي c'est du cuir 50. بلاك عيط شوية بحال قلنا هادو ما كامل 50. شوفي هادي صح talon عالي. هادي تاني شابة صح كيف كيف les talons اللي يحبوا les talons. كاين تاني هكذا talon compensé بصح شوفوا c'est du cuir. هادو كامل 50,000. هادو 20,000. هادو منا كامل 20,000. كاين سراول، كاين les pantacourts. هادو كامل 20,000. هذيك انا دخلت على جالكم راني نصور لكم. ها بغيت نوري لكم. شوفوا كاين des choses لي vraiment ب les tickets تاعهم. ها 20,000 pantacourt جديد بال ticket. كاش هنا هادو كامل 20,000. تلقاو même la grande taille. ها حتى la grande taille كاين. هنا 30,000 كدي زوج ب50,000. les chemises هونيك 5000 5000. 15 اختيتي 15 وليش 30 تدي زوج 50 30. هادي c'est une robe هكذا doublée 30 زوج 50. شابه. صح كاين des pièces شابين البنات. 30 50.